راكي حابة ديري قروص بيتزا منفخين كيما هك، من داخل فارغين ومن برا مفشفشين. تبعي فقط الخطوات، الوصفة بالتفصيل هذه صحية، راهي بالفرينة الكاملة. الوصفة بالتفصيل حطيتها يوتيوب بطريقة مصورة، من العجينة، طريقة التخمير، إلى طريقة الطهي، إلى طريقة تخزينها في ال congélateur. على خاطر هذه أنا نخدم ياسر قرص ونحطهم في ال congélateur، à chaque fois نجبد وناكل، la sauce تكون واجدة، القرصة تكون واجدة. هذه تليق بيتزا، والا نقسمها على 4 ونديرها ساندويتش، والا نقدر نغمس بها، والا نقدر نديرهم صغيرين. في اليوتيوب ما حطيتش الصغار، هما نفسهم كي الكبيرة كي الصغيرة نفس الشيء. وهنا درت هذه واحدة صغيرة غير صورتها. هذه عبارة على فرينه كاملة ودرع تاع الدرع، ما حطيتهاش يوتيوب مازال، بصح راهي نفس الشيء. ديري برك شوية كيله شوية درع والباقي فرينه، الباقي نفس خطوات تاع الفرينة كاملة. درت انا هنا بالخميره العادية، بصح نتوما تقدروا ديروها بالخميره الطبيعية اللي حطيت ال live تاعها، حطيته يوتيوب. ما تنسونيش بدعواتكم. وشوفوا كيفاه جات الساندويتش، ما تحسيش روحك طول بلي راكي تاكلي في الصحي ولا راكي مديره حرمان ولا راكي مديره ريجيم. بنة عظيمة، كولي واشبعي وقوي عظامك، الدرع مليح هشاش العظام. ما تنسونيش بتعليق زين، وتعليق زين هي و j'aime و partage. تهلاو وترجعوا la recette اللي راهي في اليوتيوب، الصحي سهل لذيذ.